بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله بالخير أوقاتكم مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في مستهل هذه الحلقة الجديدة من برنامج مستقبل الوطن. مشاهدينا الأعزاء، ما الذي تضمنته كلمة رئيس الهيئة العليا للإصلاح في ذكرى تأسيسه 27؟ كيف ينظر الحزب إلى الوضع الراهن وأولويات المرحلة؟ وما الذي يعده الحزب من ترتيبات داخلية رغم الظروف الصعبة التي تمر بها البلاد؟ قراءة في أهم ما جاء في كلمة رئيس الهيئة العليا للإصلاح في ذكرى تأسيسه موضوع حديثنا لهذه الليلة من برنامج مستقبل الوطن. وأناقش هذا الموضوع مع ضيفي عبر الهاتف النائب شوقي القاضي، عضو مجلس النواب عن التجمع اليمني للإصلاح. مرحبا بك أستاذ شوقي. أهلا وسهلا بك عزيزي وبالسيدات والسادة المشاهدين. مرحبا. نحن اليوم سنناقش معك أبرز ما تضمنه خطاب رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح في 3 محاور. الأول فيما يتعلق بخطابه لمنتسبي الحزب ومحبيه وأنصاره، والثاني بما يتعلق بالحكومة الشرعية، والثالث بما يتعلق بالتحالف العربي ومجلس التعاون حسب ما ورد في خطابه. لكن اسمح لنا أستاذ شوقي والمشاهد الكريم أولا أن نتابع هذا التقرير الذي أعده مشكورا الزميل فؤاد فارس. في الذكرى 27 للإصلاح استهل رئيس هيئته العليا كلمة الذكرى بمباركة الانتصارات المتواصلة على قوى الانقلاب والإرهاب الطائفي السلالي. استهلال جاء في موقعه من منطلق واقع الحزب المتصدر لمقاومة كل المشاريع الصغيرة التي تريد قطع طريق سبتمبر، أو بتعبير اليدومي طريق الحرية والمواطنة المتساوية والعدل والسلام والتنمية المستدامة والمستقبل الآمن. كلمة الأستاذ اليدومي التي تطرقت لأكثر من موضوع أكدت ضمنا أن التطابق سابق للتوافق، فالتوافق التاريخي في موعد الميلاد بين سبتمبر والإصلاح يسبقه تطابق في الفكرة والأهداف، حيث الإصلاح إحدى تجليات الثورة ووسيلة من وسائل تحقيق أهدافها العظيمة، وذلك سر تضحية الإصلاح في مواجهة النسخة المزيفة من الجمهورية ممثلة بالمخلوع، والنسخة الأصلية من الإمامة ممثلة بالحوثيين، ليؤكد الإصلاح واقعا وتضحيات أنه سبتمبري الميلاد والهوى والهوية، فيما تكفي الإشارة لتعز التي أكد اليدومي على مأساتها شهادة وشاهدة على وحشية الانقلاب وتجرده من كل القيم ورفضه كل الأعراف. مسيرة الإصلاح مع شركاء العمل السياسي في بناء الوطن توجت وفقا لليدومي بوقوف الإصلاح ومعه معظم الشعب اليمني مع السلطة الشرعية في مواجهة الانقلاب، مواجهة أشاد اليدومي في حديثه عنها بجهود الأشقاء وفي مقدمتهم المملكة العربية السعودية، وهي جهود تنطلق من علاقات تصب بمجملها في المسار الصحيح، مسار انضمام اليمن لمجلس التعاون الخليجي، باعتبار ذلك هو الوضع الطبيعي والملائم لأمن الإقليم. اليدومي وفي كلمته التي وجه فيها الشكر للشعب بكل توجهاته وخص الإصلاح بمختلف فئاته، أرفق الإشارة لعدم نكران جهود الحكومة بالتأكيد على أن المتوقع يبقى أكبر من الواقع. وبنص الكلمة فالتحديات الكبيرة تحتاج لجهود استثنائية تليق بالتضحيات الاستثنائية التي يقوم بها الشعب، وهو ما يوجب وفقا لرئيس هيئة الإصلاح احترام القوانين النافذة، وخاصة في استحقاقات الوظيفة العامة، تثبيت الأوضاع الأمنية في المناطق المحررة، وتهيئة مدينة عدن كعاصمة مؤقتة، دعم الجيش والأمن وضمان بنائهما على أسس وطنية، إيلاء قضية الشهداء والجرحى والمختطفين أهمية وأولوية قصوى، مواجهة الإرهاب، ووضع استراتيجية وطنية لمكافحته، تفعيل مجلس النواب للقيام بدوره الدستوري والقانوني، وكذلك السلطة القضائية والأجهزة الرقابية المختلفة. شكرا للزميل فؤاد فارس على هذا التقرير، وأجدد ترحيبي بضيفي عبر الهاتف النائب شوقي القاضي، عضو مجلس النواب. أستاذ شوقي، أكرر ترحيبي بك ونتساءل عن
في محورنا الأول الرسائل التي وجهها رئيس الهيئة العليا للإصلاح لأعضاء الحزب ومضمونها. شكرا جزيلا أخي. أنا بصراحة يعني هذه الكلمة من قيادة الإصلاح بمناسبة الذكرى 27 بتأسيس التجمع اليمني للإصلاح، الذي نستغلها فرصة في البداية ونهنئ اليمن كلها، ونهنئ منتسبي الإصلاح من شباب وشابات، ونهنئ القوى السياسية أيضا بهذا الشريك الفاعل الذي وجد على الساحة ملتزما بكل الأسس الديمقراطية والمدنية. أجدها فرصة للتأكيد أولا أن هذه الكلمة اليوم بهذا الثراء وبهذه الدسومة ينبغي أن تتحول في أدبيات الإصلاح إلى مناهج حديثة الآن، وينبغي أن تتحول إلى أدبيات يتربى عليها شباب الإصلاح، لأنها تحمل كثير من المعاني وكثير من المبادئ، سواء في تأكيدها أو سواء في وتعزيزها أو سواء في الدعوة إلى التعاطي معها. أكدت الكلمة بداية هنا، وهنا أؤكد على ذلك، أن الكلمة أكدت على ثوابت الحزب اليمنية، أنه حزب يمني، وأنه يلتزم الديمقراطية، وأنه أيضا يعزز مبادئ الحرية والمواطنة والعدل والسلام والتنمية والجمهورية والمساواة. وهذه نقطة مهمة جدا، في أنه يريد أن يؤكد للعالم كله ويريد أن يؤكد للقوى السياسية توضيح هويته الواضحة التي تجعله حزبا سياسيا. يعني كثر الجدل الآن فيما يسمى بالتمييز بين الدعوي والسياسي، أو ما يسمى بالفصل بين الدينية كما يقال بمفهومها الوعظي، وما بين العمل السياسي بمفهومه الديمقراطي والالتزام بذلك. هذه الكلمة أكدت ذلك تماما بجلاء وبدون أي لبس، في أن الحزب يقوم على ثوابت أولها الديمقراطية وأدواتها، ويلتزم بالعمل السياسي ومبادئه. هذه الرسالة الأولى المهمة. الأمر الثاني أيضا أن الحزب أن الكلمة أكدت على أدائها في موضوع الالتزام بالمصالح المشتركة، سواء على المستوى الوطني، فأكدت على الشراكة وأشادت بتجربة اللقاء المشترك، وأكدت كذلك على الالتزام بالمصالح المشتركة الإقليمية، كما أكدت أيضا على الالتزام بالأداء الدولي والمصالح المشتركة الدولية، بل وأشادت وشكرت الجهود الدولية مع عتب بأنه دون المستوى المطلوب، وكذلك أكدت على اصطفافها في مواجهة الإرهاب. وهذه رسائل جدا جدا مهمة من حزب سياسي يعني يحتل صدارة الأحزاب السياسية في اليمن. وكذلك أكدت أيضا كنقطة أخيرة في هذا المحور على الانتماء والانحياز للشرعية، يعني بجلاء بوضوح بلا لبس، وهو ما يثبته ميادين المقاومة والاصطفاف مع الجيش الوطني الحر، وكذلك الاصطفاف السياسي دون أي لبس ودون أي خلط ودون أي تردد. نعم، هذه النقاط الأبرز الذي أشرت إليها، بالإضافة إلى نقطة دعوته لشباب الإصلاح للصبر ورباطة الجيش أمام ما يتعرضون له بشكل يومي من حملات تحريض، وقبولهم بالآخر كتوجيهات عامة في المرحلة. فيما يتعلق بنقطة ذكرها الخطاب، أن هناك جهود متواصلة داخل هيئات الإصلاح ومؤسساته لتلافي القصور وتقييم كل المسارات بما فيها تجويد الفعل السياسي. أهمية هذه النقطة وفاعليتها في ظل الظروف الراهنة. هذه من النقاط التي يكاد يجمع عليها شباب التجمع اليمني للإصلاح، أنه مهما ساءت الظروف الراهنة فإن ذلك لا يمنع مطلقا من التقييم ومن المراجعة. يعني يستطيع الحزب الآن، وهذا ما دعونا إليه وندعو إليه وما أكدته كلمة الأخ رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح، التي تقوم على المراجعة الشاملة
والتقييم المستمر وتلافي القصور ومعالجة السلبيات وتجويد الفعل السياسي وتحديث السياسات والأساليب والقيادات وطرق اتخاذ القرار والتعامل مع المستجدات. وهنا أنا أريد أن أمسك على هذه الجزئية لأقول أنه آن الأوان الآن ليتحول هذا النص في هذه الكلمة العظيمة والمبشرة جدا والتي تطمئننا كأعضاء في التجمع اليمني للإصلاح وكقيادات وسطية أيضا وكطموحات شبابية من شباب يعولون على التجمع اليمني للإصلاح، سواء كانوا منتمين للإصلاح أو لم يكونوا منتمين، لكنهم يرون الإصلاح في مقدمة يعني العمل الوطني وفي مقدمة الدفاع عن الجمهورية بكل الوسائل المشروعة. ولهذا استغلها هنا فرصة لأدعو الأخ رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح وأدعو القيادة العليا بأن يتحول هذا النص عاجلا دون تردد إلى ورشات عمل وإلى فعاليات وبدون أي تبرير في موضوع الظرف الراهن. آن الأوان الآن لأن تتفرغ مجموعة من القيادات التي الإصلاح زاخر بقياداته، زاخر بكوادره، زاخر بعلمائه ومفكريه وأكاديمييه، زاخر بأهل الخبرات والتقييم السياسي. آن الأوان الآن لتحويل هذا النص إلى فعل عاجل يؤدى في أي بلد من الدول التي ستتيح للإصلاح في أن يقوم بهذه المهام، والتقم على ورشات مهنية بعيدا عن التأثر بالعمل، بمعنى نريد تقييما مهنيا يقوم على تقييم محايد ينحاز إلى الحقيقة وإلى المهارة وإلى الفعل. نعم. في الكلمة أشار هنا إلى أن هناك جهود متواصلة داخل هيئات الإصلاح تبذل في هذا الإطار، لكن ألا ترى بأن الظرف الراهن له اعتباراته أم بكل الأحوال يمكن تجاوزه؟ لا أخي الكريم، وأرجوك يعني هذه المقولات التي أنا أعتبرها من وسائل التخدير، لأن التقييم والتجويد ينبغي أن يكون في كل مرحلة. يعني لن يتفرغ الإصلاح كله، لن يترك قادة الجبهات جبهاتهم للتقييم، تتفرغ كوادر متخصصة لهذا العمل الذي يعني سيكون من صميم أداء الإصلاح في هذه المرحلة. الإصلاح حزب يجب أن يكون يعني عند مستوى المسؤوليات وعند مستوى الآمال والطموحات التي تعول عليه، ولن يكون ذلك إلا بمراجعات مستمرة في كل ظرف وفي كل وقت. نعم. في الخطاب أيضا تحدث عن التجديد على مستوى القيادات أو في القيادة. هذا التجديد الذي تفرضه ربما الفترة الزمنية يفرضها الواقع الحالي في ظل سيطرة الحوثيين على العديد من المحافظات، ربما أكثر من 10 محافظات تقع تحت سيطرة الميليشيات، هل يمكن للإصلاح مثلا أن يعقد مؤتمره العام من أجل تغيير في قيادات الحزب من وجهة نظرك؟ أنا أخي الكريم بداية أريد أن أؤكد أن حزب التجمع اليمني للإصلاح مستمر منذ عقود، ويعني منذ سنين في التجديد والتقييم ومستمر في ذلك. نعم، ربما لم تكن عند مستوى المطلوب أو المثالي، لكن التجمع اليمني للإصلاح من الأحزاب التي الفعالية فيها دائمة وزاخرة. أنا على المستوى الشخصي أعرف محطات كثيرة انتقل التجمع اليمني للإصلاح فيها إلى الأمام، حتى المختلفين مع الإصلاح يرون أن التجمع اليمني للإصلاح ربما يكون بطيئا في بعض القرارات التحديثية، لكنهم يشهدون على أن التجمع اليمني للإصلاح إذا ما تقدم خطوة لا يعود مطلقا، أو أنه لا يناور ولا يعبث ولا يسترضي أحد. وهذه ميزة بصراحة تحسب للإصلاح، أن تحديث يعني عمله
وأن تحديث خططه وتحديث خططه وعمله، وأن تحديث مساراته وانتمائه للديمقراطية وتفاصيل ومبادئ الديمقراطية في موضوع حقوق المرأة، وفي موضوع المدنية، وفي موضوع العمل السياسي، وفي مواضيع كثيرة. نعم، يعني منذ سنين والإصلاح يتجدد ويتقدم. الأمر الآخر فيما يتعلق بالشباب، التجمع اليمني للإصلاح يعني ما أخذه فيما يتعلق بالقيادات العليا، وهنا أشدد على هذه النقطة وأدعو إلى اتخاذ خطوات عاجلة لتحديث القيادة العليا. أما القيادات الوسطية والقيادات المستوى الثاني فأغلبها من القيادات الشبابية التي يعني يشهد لها الميدان بنشاطها وحيويتها. أمر آخر وهو أن الإصلاح أيضا من أدلة الحيوية فيه أنه الحزب رقم واحد الذي تتعرض قياداته يعني نقد أعضائه. يعني يدخل على صفحة الأستاذ محمد اليدوني لتجد أن أكثر الذين ينتقدون بالاسم وينتقدوا الأداء بالاسم هم من شباب الإصلاح العاملين الفاعلين. وهذه بصراحة أقولها وأنا يعني واثق من ذلك أنها ميزة إصلاحية بامتياز. ليس هناك حزب مثل التجمع اليمني للإصلاح ينتقد قياداته علنا وبالفم المليان وبالرد دون أي تأثر أو تأثير. ولذلك جاءت أيضا الدعوة من قبل قيادة الحزب إلى أبناء وشباب الحزب بالقبول بالرأي الآخر بصدر الرحب حفاظا على الصف والوحدة والوطنية. يتعرض بلا شك الإصلاح إلى حملات أحيانا كثيرة تكون ممنهجة وعبر دوائر إعلامية واسعة وممولة تمويلا عاليا. كيف يتعامل الأعضاء مع هذه الحملات والانتقادات؟ هنا ما هو كائن وما يجب أن يكون. ما هو كائن مثل ما ذكرت، هناك حملات ظالمة تقودها مطابخ الانقلاب وداعمي الانقلاب أو مطابخ أخرى ترى أن التجمع اليمني للإصلاح سيقف صدا وحاجزا منيعا ضد أي مؤامرة على اليمن وتجزئتها أو يعني نهب ثرواتها. لكن هناك أيضا إشكالات بين شركاء العمل السياسي والمقاوم أيضا. هنا أدعو شباب التجمع اليمني للإصلاح إلى أن ينشغلوا بمعركتهم المقدسة الكبرى التي تتمثل في إنهاء الانقلاب واستعادة الدولة بالاصطفاف خلف الشرعية وخلف الجيش الوطني الحر. طيب أستاذ شوقي، ما دام هذا الخطاب جاء لأعضاء التجمع اليمني للإصلاح في هذه الذكرى من قبل القيادة، ما هو واقع أعضاء الإصلاح في الداخل اليمني، في خصوصا المحافظات التي تسيطر عليها الميليشيات في ضوء الظروف الصعبة والملاحقات والسجون ومصادرة المؤسسات والاعتقالات التي تطالهم؟ شباب التجمع اليمني للإصلاح هم جزء من هذا الشعب الذي ابتلي بهذا الانقلاب الكارثة الذي دمر اليمن ودمر النسيج الاجتماعي ومزق الناس ويعني أوجد اللجوء وأوجد يعني بعثر الناس بعثرة. وبالتالي يعاني شباب الإصلاح كما يعاني الشعب اليمني كله سواء بسواء. يعانون من الحرب، يعانون من القصف، يعانون من الحصار، يعانون من المرض، يعانون من الاعتقالات، يعانون ويعانون. وزيادة يعني يتحمل شباب التجمع اليمني للإصلاح زيادة على الشعب اليمني، يتحمل المعتقلات ويتحمل القتل ويتحمل التصفيات. اليوم سجون الحوثيين الانقلابيين مع داعمهم يعني علي عبد الله صالح ومرتزقته، سجونهم تزخر بشباب الإصلاح الذين يعاني بعضهم العذاب والتعذيب. ويعني تظهر كثير من الفيديوهات التي يريدون أن يظهروا فيها شباب الإصلاح على أنهم يعترفون ببعض الأمور وهم يعني قد عذبوا تعذيبا. وهنا نجدد اصطفافنا ومناشدتنا للمجتمع الدولي وللمنظمات الدولية
بسرعة معرفة مصير هؤلاء الشباب المعتقلين، وفي مقدمتهم الأستاذ محمد قحطان. وبالتالي شباب الإصلاح يعانون مثل يعني بقية الشعب وزيادة. نعم. أستاذ شوقي، في البداية ربما ومجملا أثنيت على الكلمة وأشدت بها في إطار خطاب القيادة للأفراد والأعضاء الإصلاح بهذه الكلمة. هل ترى أن الكلمة أغفلت شيئا مهما ربما كان يجب أن يقال ويوجه إلى الأعضاء؟ أنا بالنسبة لي الكلمة تماما، يعني بالتفكير يعني أعدت من فريق متخصص في قيادة الإصلاح واضح ذلك، شملت مجالات كثيرة. أنا بالنسبة لي يعني كما يقال طبعا 100%، لو أردنا أن ندقق أكثر، الكمال لله ولكلام الله، وكلام البشر يعتريه كل قصور. لكن بالنسبة لي رأيت أن الكلمة محورت محاور عدة على المستوى الإصلاحي فيما يتعلق بدعوة شباب الإصلاح إلى والهيئات العليا إلى ما ينبغي أن يقوم به الإصلاح، وكذلك دعوة شباب الإصلاح إلى الاستمرار والصبر والاصطفاف مع الشرعية ومع الجيش الوطني الحر ومع الشعب اليمني الذي يقدم شباب الإصلاح له كل الجهود. اليوم كثير من المنظمات وكثير من الجمعيات المحلية تعترف تماما ويعرفها الجميع بأن الذين يقودونها في مجال التغذية وفي مجال التطبيق وفي مجال المناصرة وفي مجال الرفض أغلبهم طبعا مع كل الاحترام والتقدير لجميع شباب اليمن باستثناء، لكننا نقول أن شباب الإصلاح هم الجزء الفاعل أيضا في هذه المؤسسات. الكلمة أيضا يعني أشارت إلى مقترحات الحلول، أكدت على الحلول لهذه الأزمة، وهي بصراحة نقطة مهمة، حيث أن الكلمة لم تكن عدمية، يعني لم تكن كما يقال من باب الشكاء والبكاء فقط وتشخيص المشكلة، ولكنها أكدت على الحلول، أكدت على الدعوة إلى إنهاء الانقلاب. يعني دعت الحوثيين ودعت ميليشيا صالح إلى إنهاء الانقلاب واستعادة الدولة، دعتهم إلى تسليم السلاح، دعتهم إلى الامتثال للقرارات الأممية والالتزام بالمبادرة الخليجية وآليتها التنفيذية. وأكدت الكلمة بما لا يدع مجالا لأي شك أو متشكك بأن الإصلاح يدعم ولا يزال وسيدعم مخرجات مؤتمر الحوار الوطني، وكذلك يعني الدولة اليمنية الاتحادية. وهذه بصراحة التزام يؤكد عليه الإصلاح، ليس فقط لإنهاء أي مزايدة ضده، وإنما لكي يقول لشبابه أن هذه الخيارات استراتيجية وأنها مبادئ ثابتة لا تراجع عنها مطلقا. وبالتالي جاءت الكلمة يعني شبه متكاملة وشاملة. نعم. فيما يتعلق بالرسائل التي وردت في الكلمة بما يخص علاقة أو رؤية الحزب الداعمة للحكومة الشرعية وما هو المطلوب منها في هذه المرحلة، ربما إن كان التقرير في هذه النقطة جاهزا يمكننا عرضه، وإلا فلنشرع في الحديث عن هذه النقطة، نقطة الرسائل الإصلاح للحكومة. واضح تمثل هذه الجزئية. واضح أولا أن الكلمة أكدت على انتماء الإصلاح للشعب اليمني وإحساسه بأوجاع الشعب اليمني بالأمراض وبالحصار وبوقف المرتبات وبالقتل. يعني كانت الكلمة واضحة تماما في أنها يعني شاعرة ومستشعرة كل هذه الأوجاع التي تقع على المواطنين. ثم يعني وجهت كلمتها للشرعية وأكدت على النقاط التالية. النقطة الأولى التي أكدت عليها فيما يتعلق بالمحافظات كلها وخاصة المحررة، دعت الشرعية وطالبتها بتعزيز وجود الدولة ومؤسساتها في المناطق المحررة، وكذلك حددت يعني ذكرت بندا مهما فيما يتعلق بالمحافظة الصامدة
والمحافظة التي ينبغي أن يلتفت لها الكل، وهي محافظة تعز التي قاومت الانقلاب وتقدم كل يوم شهداء وقوافل يعني من خيرة شبابها غاصبة للانقلاب، لكنها تعاني الآن من انتصار. طالبت الكلمة التحالف الخليجي العربي وكذلك الشرعية في 3 نقاط فيما يتعلق بتعز، طالبتهم بالتحرير وفك الحصار والتحرير وكذلك الإغاثة. طيب أستاذ شوقي، اسمح لنا أن نعرض أجزاء مما ورد في هذه الكلمة عبر هذا المقطع القصير، ونترك لك أيضا مجال للمناقشة فيما يتعلق برسائل الهيئة العليا للحكومة الشرعية. وطلب اليدومية الحكومة الشرعية بتحمل مسؤوليتها وعمل مراجعة جادة لما تم وإدارة المرحلة باقتدار وبما تستحقه من تضحيات، والوقوف أمام التحديات العسكرية والأمنية والأوضاع الإنسانية الخانقة وتثبيت الأوضاع الأمنية في المناطق المحررة. كما طالب اليدومي الحكومة الشرعية بإخضاع كل القرارات في استحقاقات الوظيفة العامة لقانون الخدمة ولمعايير الكفاءة والتأكد من استكمالها للشروط القانونية والإدارية. وشددت كلمة اليدومي على ضرورة تهيئة مدينة عدن كعاصمة مؤقتة حتى تقوم بدورها الكامل في إدارة الشؤون السياسية والاقتصادية والأمنية وإعادة الخدمات الأساسية من ماء وكهرباء وغيرها من الخدمات. وأكد اليدومي على أهمية انتظام الحكومة الشرعية في صرف مرتبات موظفي الدولة ومستحقات الطلاب الدارسين في الخارج نظرا لما يعانونه جراء تأخر الصرف لهم، كما دعا إلى دعم الجيش والأمن وضمان بنائهم على أسس وطنية بعيدا عن الحزبية والمناطقية والولاءات الشخصية، ومنع أي تشكيلات عسكرية خارج سلطة الدولة وإيقاف فوضى السلاح التي تهدد من قيام المشروع الوطني. ودعا اليدومي الحكومة الشرعية إلى تفعيل مجلس النواب للقيام بدوره الدستوري والقانوني، وكذا إلى تفعيل السلطة القضائية والأجهزة الرقابية المختلفة. وشدد الأستاذ اليدومي على مواجهة الإرهاب وفقا لاستراتيجية وطنية بالشراكة مع الفاعلين الدوليين، إذ أن الإرهاب في اليمن ليس له حاضنة اجتماعية أو سياسية، محذرا من العبث بملف الإرهاب من قبل الحكومة حتى تزول مخاطره وتداعياته. إذن هذه قرابة 12 نقطة خاطبت فيها القيادة العليا لإصلاح الحكومة، ما تعليقك عليها أستاذ شوقي؟ تعليقي أنها يعني شاملة، وهنا يعني أضم صوتي لصوت رئيس الإصلاح في أن الحكومة الشرعية اليوم مطالبة بتعزيز وجود الدولة في المحافظات والمناطق المحررة، لأن المواطن لا يعترف مطلقا بمصطلحات التحرير إلا إذا وجد مؤسسات هذه الدولة التي تدعي أنها حررته حاضرة. وهنا وكانت الكلمة موفقة لتعزيز يعني وجود الدولة في المحافظات المحررة. ينبغي أن يعزز وجود السلطات الثلاث، السلطة التنفيذية والبرلمان والسلطة القضائية. حينئذ ستتعاون هذه الثلاث المؤسسات التي هي مكونات الدولة في أنها توجد الحضور لدولة الشرعية وتعالج قضايا المواطنين وتقترب أكثر من همومهم. وبالتالي كانت هذه المطالب يعني جدا جدا موفقة وشاملة، وأنا أتمنى هنا من الإخوة في رئاسة رئيس الجمهورية والحكومة ورئاسة الحكومة والوزراء في العمل بهذه المطالب التي ليست هي مطالب اليدومي فقط ولا مطالب الإصلاح فقط، وإنما مطالب الشعب اليمني كله. بل إن الذين يقعون في تحت احتلال الحوثي في المحافظات المحتلة من الانقلابيين، عندما يشاهدون مدن فيها مؤسسات الدولة حاضرة وتمثل نموذجا للدولة التي يسعى الناس لوجودها وإيجادها، أنا أتصور أن ذلك سيعجل بتحرير المحافظات التي اختطفها الحوثي. النائب البرلماني الأستاذ شوقي القاضي عضو مجلس النواب عن التجمع اليمني للإصلاح، أشكرك جزيل الشكر على مداخلتك معنا وعلى كل النقاشات التي أجريناها معك. شكرا جزيلا لك أستاذ شوقي، وسنخرج إلى فاصل قصير مشاهدينا، نعود من ثم لإكمال مناقشتنا لكلمة رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح في ذكرى الحزب 27.
مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. بعد هذا الفاصل القصير عدنا إليكم لنكمل حوارنا مع ضيوفنا عبر الهاتف في قراءة لكلمة رئيس الهيئة العليا للتجمع اليمني للإصلاح في الذكرى 27 لتأسيس الحزب. ومعي من عدن رئيس الدائرة الإعلامية للتجمع اليمني للإصلاح بعدن الأستاذ خالد حيدان. مرحبا بك أستاذ خالد. أستاذ خالد ربما فقدنا الاتصال به، وسيكون أيضا معنا الكاتب والباحث السياسي ورئيس الدائرة الإعلامية للإصلاح في تعز الأستاذ أحمد عثمان. بانتظار أيضا أن يكون أحدهما معنا. سنناقش معهم هذه الكلمة. إذن أستاذ خالد حيدان رئيس الدائرة الإعلامية للإصلاح بعدن أصبح جاهزا معنا. أهلا وسهلا بك أستاذ خالد. أستاذ خالد تسمعني؟ أهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الجميل لكلمة الأستاذ اليدوني التي تعبر عن كثير من الأمور التي فرصة أننا نضعها بين يدي مشاهديكم إن شاء الله. مرحبا بك أستاذ خالد. ولعلنا في محورنا الأول تحدثنا مع النائب شوقي القاضي عن الرسائل التي تضمنتها قيادة الحزب لأعضائها وأنصارها ومحبيها في المحور الأول، وتحدثنا أيضا عن رسالة الحزب للحكومة الشرعية في نقاط ناقشنا جزءا منها مع الأستاذ شوقي القاضي. لاستكمال هذا النقاش معك أستاذ خالد، في رسالة الحكومة أو التجمع اليمني للإصلاح للحكومة أشار إلى مجموعة من النقاط، من ضمنها مطالبته للحكومة منع أي تشكيلات عسكرية خارج سلطة الدولة وإيقاف فوضى السلاح التي تهدد قيام المشروع الوطني. أهمية هذه النقطة في ضوء الواقع الذي تعيشه البلاد الآن. شكرا جزيلا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية نهنئ الشعب اليمني بأكمله بذكرى 55 ذكرى ثورة سبتمبر، وكذا ذكرى ثورة أكتوبر. كما نهنئ أعضاء التجمع اليمني للإصلاح بهاتين الثورتين، وكذا نهنئهم بذكرى تأسيس التجمع اليمني للإصلاح، هذا الحزب العظيم الذي جاء لخدمة المجتمع وجاء لخدمة المواطن. حقيقة كلمة الأستاذ اليدوني. نعم أستاذ خالد. شكرا جزيلا واهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج الجميل. إذن يبدو أن هناك إشكالية في الصوت، حيث بدأ يعيد لنا ما كان قد بدأ به الأستاذ خالد. معي الآن من تعز الكاتب والباحث السياسي الأستاذ أحمد عثمان. مرحبا بك أستاذ أحمد. أستاذ أحمد تسمعني؟ إشكالية الاتصالات إلى الداخل هي مشكلة دائما ما تواجهنا، وإذا كان تسمعني أستاذ أحمد. أستاذ أحمد إذا إلى أن تترتب الاتصالات مع ضيفينا سنتابع وإياكم الجزء الثالث من هذا الحوار بما يتعلق بالرسائل التي تضمنتها كلمة الإصلاح بما يتعلق بالتحالف العربي ومجلس التعاون الخليجي. وجدد الأستاذ اليدومية الشكر والعرفان للأشقاء في التحالف العربي بقيادة المملكة العربية السعودية لدعمهم الشرعية من أجل استعادة الدولة ومؤسساتها ودحر الانقلاب، ولما يقدمونه من جهود في المجال الإنساني والإغاثي. ودعا الأستاذ اليدومية الأشقاء في مجلس التعاون الخليجي إلى استكمال ضم اليمن للمجلس باعتباره الوضع الطبيعي والملائم لأمن الإقليم، وحتى لا تقع اليمن فريسة للمشاريع المتربصة بدول المنطقة، خاصة أن ارتباط الجمهورية اليمنية بمحيطها الإقليمي مسألة حتمية تفرضها حقائق الجغرافية والتاريخ وروابط الدين والمصالح المشتركة، وهذا ما أدركته أدبيات حزب الإصلاح منذ التأسيس ومضت بهذا الصدد في أكثر من موقف، كان آخرها الإعلان السياسي الذي صدر العام الماضي في نفس هذه المناسبة، والذي أكد على تمتين العلاقة مع المملكة العربية السعودية بشكل خاص وبقية دول مجلس التعاون الخليجي بشكل عام.
إذن هذه مقتطفات مما ورد في الفكرة الثالثة التي حسب تقديمنا نحن في البرنامج لما يتعلق بكلمة رئيس الهيئة العليا للإصلاح. معنا الأستاذ خالد حيدان وقد عاد إلينا. أستاذ خالد مرحبا بك، أتمنى أن لا ينقطع بنا الاتصال معك لتكمل حديثك فيما كنت قد شرعت الحديث عنه. معذرة لهذا الانقطاع. تتمة للكلام، كلمة الأستاذ اليدومي في هذه المناسبة جاءت لتضع كثيرا من الثوابت والمبادئ التي قام عليها التجمع اليومي للإصلاح. كلمة الأستاذ اليدومي اليوم جاءت لترسي أيضا كثير من القواعد السياسية التي ينبغي على الجميع أن يلتزم بها. جاءت اليوم لتعيد الأنفاس لأعضاء التجمع اليومي للإصلاح، جاءت لتعيد الأنفاس لجميع الأحزاب التي همشت، التي غيب دورها لربما في مرحلة من المراحل. جاءت كلمة الأستاذ اليدومي أيضا لأجل أن تثبت حقوق كثيرا من الحقوق التي ربما يغفل الناس عنها في معترك الحياة التي تحدث اليوم في ظل التجاذبات السياسية القائمة، سواء في الصراع مع الانقلابيين أو كذلك الرسائل الخارجية التي ينبغي أنها تعاد للتفكير بها. أتذكر أن كلمة الأستاذ اليدومي جاءت لتذكر بمخرجات الحوار الوطني، جاءت لتذكر أيضا بالقرار 22/16، جاءت لتذكر بالمبادرة الخليجية، تلك المبادئ التي اتفق عليها كل أبناء اليمن للخروج من هذه الأزمة. جاءت كلمة الأستاذ اليدومي أيضا لتعيد لأولئك الانقلابيين رشدهم أن مبدأ السلام مقدم على مبدأ الحرب. جاءت كلمة الأستاذ اليدومي أيضا لتدعو الإخوة في التحالف العربي لمزيد من الدعم، لا سيما المملكة العربية السعودية، لمزيد من المناصرة لهذا الشعب المغلوب على وسنناقش ما ورد في كلمة الأستاذ أمام المجتمع الدولي. سنناقش ما ورد في ما يتعلق بمجلس التعاون الخليجي، لكن كنت قد سألتك حول الرسائل المتعلقة الحكومة الشرعية. الجميل في كلمة الأستاذ اليدومي أنها جاءت صريحة واضحة، ولربما أن الإصلاح لم يطرق مثل هذا الأمر كثيرا في الفترات الماضية، وهو الحديث عن الدور الذي تقوم به الحكومة الشرعية في المناطق المحررة. كثير من المناطق المحررة تعاني كثير من الإشكالات، تعاني كثير من المشاكل، سواء كانت المشاكل الأمنية، سواء كانت مشاكل خدمية، سواء كانت مشاكل في خدماتها، في رواتبها، في صحتها، في إعادة تأهيل المناطق لأجل أن تلعب دورها في تغييب القضاء، في أيضا يعني كل هذه الأمور جاءت للمرة الأولى كلمة الأستاذ اليدومي. حتى القرارات التي تصدر عن المؤسسة الشرعية سواء كانت الرئاسة أو كانت الحكومة، جاءت كلمة الأستاذ اليدومي لأجل أن تجسد القانون في التعامل مع كل هذه الأمور. ما يتعلق بقضية التهديدات الأمنية التي يرى الأستاذ اليدومي أو يرى التجمع اليمني للإصلاح بأكمله أو يرى الشعب اليمني بأكمله أنها خطر، أنها فخ للمستقبل، هو التشكيلات العسكرية التي أو بالأصح التشكيلات الميليشياوية التي تعمل خارج إطار الدولة، التي لا تستجيب لتوجيهات الرئاسة ولا توجيهات الحكومة ولا توجيهات وزارة الداخلية ولا الدفاع. هذه التشكيلات الأمنية اليوم أو التشكيلات عفوا الميليشياوية التي يعاد تشكيلها في بعض المناطق المحررة، لا شك أن هدفها غير ثاني، لأن وجودها هو معيق أصلا لبناء الجيش، وجودها أصلا معيق لأجل أن تعود الوحدة الأمنية للتشكيلات الأمنية في المحافظات. ولذلك كانت كلمة الأستاذ واضحة أن هذه التشكيلات الأمنية يجب التشكيلات الميليشياوية يجب أن يكون للحكومة الشرعية موقفا واضحا تجاهها حتى لا تكبر. يكفينا الحركة الحوثيين الذين بدأوا كميليشيات مسلحة ثم انقلبوا على الدولة، يكفينا تلك الجماعات الإرهابية التي تعمل يسارا ويمينا بسبب امتلاكها للسلاح. لا نريد أيضا أن تكون هناك تشكيلات خارج إطار الدولة تعمل على إعاقة عودة الحياة الطبيعية في المناطق المحررة. نعم أستاذ خالد، وستبقى معنا نشرك معنا أيضا في هذا الحوار الكاتب والباحث السياسي من تعز الأستاذ أحمد عثمان. مرحبا بك أستاذ أحمد. أهلا وسهلا بك أخي، حياك الله. أهلا وسهلا. وقد استكملنا نوعا ما الحديث عن رسائل
تجمع اليمن للإصلاح التي وردت في كلمة رئيس الهيئة العليا للحكومة. لنبدأ معك الحديث عن الرسائل التي تتعلق برؤية التجمع اليمني للإصلاح للتحالف، لعلاقة التحالف أو لدور التحالف العربي في اليمن، وكذلك علاقة اليمن بأشقائه من أعضاء مجلس التعاون الخليجي. ما الذي يمكن أن تجمله أو توضحه فيما ورد في هذه النقاط؟ حياك الله أخي، أهلا وسهلا بك ونهني بمناسبة ذكرى التجمع اليمني للإصلاح، لأن ذكرى التجمع اليمني للإصلاح كحزب هي أساس الوطن اليمني، فالأحزاب هي وسيلة مهمة صناعة المستقبل. طبعا قضية الرسائل تعبر عن إصلاح قياس وقواعد جاءت شاملة وبسيطة وعميقة، تعبر عن تاريخ الإصلاح وعن مشاركة الإصلاح ومهامه ودوره في كافة القضايا. طبعا قضية ما يتعلق بالتحالف العربي هي قضية متداخلة، لأن علاقة اليمن بدول الخليج هي علاقة مصيرية، علاقة وحدة الجغرافيا، وحدة المصير، وحدة الثقافة، ووحدة الدين واللغة، ووحدة المخاطر. فالمعركة معركة اليمن هي معركة واحدة، ومصير اليمنيين مع دول الخليج مصير واحد. ولذلك ركزت كلمة الأستاذ على أهمية الدور المشترك مع دول الإقليم وبقيادة المملكة العربية السعودية. كانت الكلمة مركزة على الدور الرائد للمملكة العربية السعودية كونها الدولة الكبرى، وأهمية أن يكون هذا الدور يتجاوز مسألة التحرير هي مسألة العمران. وهذا يدل على أهمية أن نظرة التجمع اليمني للإصلاح بدور الأشقاء في الخليج بأنه دور لا يقتصر على التحرير وإنما على الإعمار، وهذه مسألة مرتبطة لأن لا معنى للتحرير بدون إعمار، وهذا يرتبط على الذي حركها الحكومة لا معنى للتحرير ما لم يتبعها يعني عمل مركز في قضية استقرار الأمن وتشغيل المؤسسات. وأنا أحب أن أذكر هنا أن المرتبات التي لا يستلمها الموظفون منذ 10 أشهر هذه يهز شرعية الحكومة، فلا المرتبات هي معاني الزيادة، ولهذا يجب أن يكون على الحكومة المرتبات. لا يوجد مبرر هذا النقص الفاضح أن يبقى المعتصمين بدون مرتبات. بالإضافة إلى قضية العاصمة، يعني الكلمة أشارت إلى ضرورة تسعيد العاصمة عدم كعاصمة مؤقتة، وهذا شيء مهم أن تشتغل العاصمة عدم كعاصمة مؤقتة جديدة عاصمة الكلية التي كانت المحررة أو تلك التي تحت استيلاء الحوثيين، لكن لابد أن تتحرك عن عدم كعاصمة بأدواتها وشرعيا الدولة الشرعية إلى كل مكان، إلى كل مكان محرر وإلى كل مكان غير محرر. نحن هنا في تعز نعاني من كثير من الإنسانية والحصار الذي يضربه الحوثي، والحصار الذي تضربه الحكومة عن طريق حرمان الموظفين من المرتبات، إضافة إلى عدم تسعير وتأسيس الأجهزة الحكومية الأمنية. مثلا لابد من مقرات، لابد من اكتمال البنية التحتية لكي تتحرك هنا كدولة، يعني في الأجهزة المتوازية الأمنية القضائية العسكرية. هذه هي المناطق المحررة، هي نموذج بأخي نموذج القوة الشرعية. فإذا نجحت الحكومة في المناطق المحررة أيضا في دول التحالف، لأن دول التحالف لها مسؤولية أدبية وسياسية بدعم التحرير وأيضا بدعم الحكومة وتقيم الدولة بأجهزة تابعة للدولة وتابعة للحكومة تشتغل ضمن القانون وضمن السياسة اليمنية. هذه مسؤولية دول التحالف ومسؤولية الحكومة. وهنا
وتسعير الدولة في المناطق المحررة. وهنا أستاذ أحمد تحدث أيضا في هذه الفقرة الخاصة بالتحالف العربي ومجلس التعاون الخليجي والدعم أيضا العربي للشرعية اليمنية عن ارتباط الجمهورية اليمنية بمحيطها الإقليمي. وهنا أسأل الأستاذ خالد حيدان عن هذه الرؤية التي قال عنها أدركت أدبيات حزب الإصلاح منذ التأسيس الحقائق والمصالح المشتركة بين اليمن والإقليم، ومضى الحزب على الدوام بذات الاتجاه. في أي اتجاه يقصد؟ التجمع اليمني للإصلاح حزب عربي وحزب وطني وأيضا حزب قومي. التجمع اليمني للإصلاح يقرأ خارطة الواقع الموجود في الدول المحيطة سواء كانت في الإقليم أو يتحدث ويقرأ مصالح الدول المشتركة التي تتوافق مع توجهات الحياة العامة على مستوى العالم العربي والإسلامي. لذلك التجمع الإصلاح كان واضحا في الحديث عن نقطة أساسية في قضية العلاقة المصيرية التي تربط ما بين الاستقرار في البلد، خروج البلد من نفق الأزمات، يعني انضمام البلد إلى رابطة الدول المستقرة والمتطورة. هذا سيبعث على أمان في الدول الإقليم، الدول القريبة، الدول التي يرتبط مصير اليمن بمصيرها. ولذلك كان خطاب الأستاذ اليدومي واضحا أنه يخاطب دول المنطقة أن مصيرنا ومصيركم واحد. كنا على مستوى اليمن، كنا على مستوى القطر، كنا على مستوى الإقليم، فإن استقرار اليمن هو استقرار للجميع، خروج اليمن من أزماته هو أيضا استقرار للجميع. لا يظن أحد أننا نبحث عن بهذه النقطة نبحث عن نوع من الضغط أو الاستغلال أبدا، لكن كلمة الأستاذ واضحة أننا نتحدث بصدق ونتحدث بحقيقة يشهدها التاريخ، تشهدها الجغرافيا، أننا لن نستقر في هذه المنطقة إلا أن يستقر الجميع وأن يخرج الجميع من عنق الزجاجة التي أراد أعداء الشعوب العربية أن يضعوها فيها. لذلك كان كلام الأستاذ اليدومي واضحا لدول جوار المنطقة أنهم ينبغي أن يمدوا اليمن بمزيد من التعاون، أن هذا التعاون لا سيما التركيز على دول الخليج العربي باعتبار أنها قريبة مجاورة لليمن. أكد على أنه ضرورة أن يتم استيعاب اليمن ضمن منظومة دول الخليج حتى تخف هذه الأزمات والإشكالات، وحتى لا يذهب مشاكل اليمن لتنتهي أيضا مشاكل الإقليم، وحتى لا يذهب اليمن فريسة للمشاريع المتربصة بدول المنطقة كما أشار في كلمته. أكتفي بهذا القدر وقد دعمني الوقت. معك أستاذ خالد حيدان رئيس الدائرة الإعلامية للإصلاح بعدن، شكرا جزيلا لك. وفي الدقيقتين المتبقيتين نتركها أيضا للأستاذ أحمد عثمان حسن وهو الكاتب والباحث في تعز. أمام هذه النظرة المنفتحة من قبل التجمع اليمني للإصلاح نحو أشقائه وإخوانه ودول الجوار والدول العربية، كيف ينظر المجتمع، كيف تنظر الأطراف الدولية للإصلاح أستاذ أحمد؟ أخي طبعا الإصلاح ينطلق من إيمانه بأنه حزب يمني يعبر عن مصالح الشعب اليمني، ولهذا هناك طبعا المجتمع الدولي هناك نظرات متباينه، لكن المجتمع الدولي ودول الخليج تنظر للإصلاح بانه جزء من الشرعيه اليمنيه وجزء من نسيج المقاوم للانقلاب، وهذه طبعا حقيقه تمليها الواقع ولا احد يستطيع ان يتجاوز هذه النظره. هذه النظره تمليها حقيقه الواقع وحقيقه الميدان والتاريخ. برنامج الإصلاح المدني الذي يعتبر بأدبياته وعرض أنه حزب يمني ضمن المنظومة السياسية اليمنية الذي يؤمن بالجمهورية ويؤمن بالديمقراطية والمدنية ويؤمن بحسن الجوار وأهمية العلاقة المتينة مع الأشقاء والجوار، وأنه لابد أن يساهم في بناء الدولة اليمنية عن طريق أسس ديمقراطية، لأن نؤمن بأن الجمهورية جاءت بإرادة شعبية، ولا معنى الجمهورية إلا بالنظام الجمهوري، ولا معنى النظام الجمهوري إلا بالديمقراطية، ولا معنى الديمقراطية إلا بانتخابات، ولا معنى الانتخابات والتبادل السلمي والسلطة إلا بأحزاب سياسية. حزب الإصلاح بهذا الأساس هو ركيزة
أساسية للدولة الجمهورية الديمقراطية، جاء ليصحح عملية الانتكاس التي قادها علي عبد الله صالح وحول الجمهورية إلى مملكة بالدفاع الجمهوري، وهو مؤمن بالشراكة الوطنية ومؤمن بالشعب، وأنه لابد الإصلاحيين أن يخوضوا معركتهم السلمية مع الشعب، وأن يؤمنوا بالشعب أن الشعب هو الوسيلة وهو الغاية. من هذا المنطلق سينظر الأشقاء وسينظر المجتمع الدولي للإصلاح من خلال أدائه السياسي المدني، أدائه في دعم الشرعية، ومن خلال اندماجه مع الجماهير واقتناعه للجماهير وللشعب اليمني أن مشروع الإصلاح ما هو إلا مشروع الجمهورية اليمنية ومشروع الشعب ومشروع الشرعية. أشكرك جزيل الشكر الأستاذ أحمد عثمان. اختتمنا معك هذا الحديث حول رؤية أو أبرز ما ورد في خطاب رئيس الهيئة العليا للتجمع العلمي للإصلاح في ذكراه 27 من نقاط ورسائل. شكرا لك ولكل ضيوف الذين كانوا معنا في هذه الحلقة، النائب شوقي القاضي عضو مجلس النواب، وكذلك الرئيس الدائرة الإعلامية للإصلاح بعدن خالد حيدان، وأنت أيضا أستاذ أحمد عثمان الكاتب والباحث السياسي. شكرا لكل من تابعنا في هذه الحلقة عبر شاشة قناة سهيل. تحية لكم أينما كنتم ونستودعكم الله.